بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. هنبدأ بقى نشرح زهرة البابونج، فوائدها إيه بالظبط، بتعمل إيه للجسم، تأثيرها إيه في الجسم، التأثير الفعال بتاعها في الجسم، بيعمل إيه بالظبط زهرة البابونج لو اتحطت واتخلط عليها أعشاب تانية. هنعرف مع بعض واحدة واحدة زهرة البابونج وتأثيرها الفعال في جسم الإنسان إيه. نبدأ مع بعض الفيديو وأقول لكم. أول حاجة زهرة البابونج متوارثة من أيام النبي صلى الله عليه وسلم، وأوصى بها النبي صلى الله عليه وسلم في الأعشاب. والسيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها برضو كانت دكتورة وعالمة في الطب البديل وطب الأعشاب. والأعشاب طبعا كتيرة جدا ولها فوائد عديدة جدا جدا. زهرة البابونج أهم فايدة ليها وهي تسليك اللوزتين أو إطاحة بالإفرازات اللي بتحيط باللوزتين. من الآخر بيبقى حوالين اللوزتين اللي بيؤدي إلى سخونة الجسم وبيؤدي إلى الصديد اللي حوالين اللوز. دي بتعمل زي مادة فعالة محاطة باللوز كحماية، كجدار للحماية بتاعة اللوز. طيب المشكلة هنا كمان مش في اللوز بس، لا ده المشكلة كمان ان هي اللي بتساعد على تسليك المنطقة بتاعة الأنف والأذن والحنجرة. دي نقطة. النقطة التانية زهرة البابونج لها تأثير فعال جامد جدا جدا على التخسيس لجسم الإنسان. يعني انت لو استخدمتيه كمادة فعالة للتخسيس هيخسسك من 15 ل 20 كيلو في الشهر. عكس نبات السيراميكي، نبات السيراميكي تأثيره أقوى طبعا، بيساعد من 5 ل 10 كيلو في الشهر. هو زهرة البابونج ليها ميزة وليها عيب. ميزتها في المواد الفعالة، بتأثر طبيعة كمضاد حيوي للقضاء على الصديد حوالين اللوز. بتساعد في يعني التخلص من التهاب الشعب الهوائية. بتساعد كمان في انخفاض درجة الحرارة الإنسان لما طبعا يكون درجة الحرارة عالية، لأن أي سخونة بيلزمها سخونة. يعني إيه؟ يعني الإنسان لما يكون درجة حرارته عالية بيحتاج لحاجة تنزل درجة الحرارة. فإيه اللي هينزل درجة الحرارة؟ طبعا مش هلجأ على طول للدكتور ولا للأدوية، لا بستخدم الحاجات اللي هي الطبيعية اللي موجودة في البيت زي أي مشروب ساخن. من ضمن المشروب الساخن ده وهي زهرة البابونج. زهرة البابونج ليها ريحة رائحة عالية جدا جدا جدا، نفاذة، ودي بتساعد في حد ذاتها في ساعة الغليان بالذات، وبتفرز غازات مهمة جدا جدا بتنزل في المادة السائلة طبعا لما بتغلي المية السخنة، وتروحي حطاها وتغطيها علشان تنزل كل عصارة البذرة بتاعة زهرة البابونج. اهي زي ما انتم شايفين فيها بذرة كده صغننة. البذرة دي اهي هي دي اللي بتفرز زي انزيم او بتفرز زي زيوت. كل نبات عشبي له زيت، كل نبات عشبي له زيت، سبحان الله. ربنا جعل لكل نبات فيه زيوت معينه، هي دي اللي بتساعد للانتشار او للتخلص من الميكروبات والفيروسات اللي في الجسم. وبالذات زهره البابونج بتؤدي لامتصاص كل الاذى اللي في جسم الانسان عن طريق مثلا امتصاص السموم، امتصاص الحساسيه، امتصاص سخونه الجسم. بتفرز ماده جميله جدا جدا في الميه السخنه دي، لما تشربيها بتؤدي لانخفاض درجه الحراره مباشره اسرع من اي دواء تاني. بتؤدي كمان الى تسليك المنطقه بتاعت الانف والاذن والحنجره، بتحسي كده بارتياح نفسي وبتاخدي نفس بسهوله جدا بتسليك الانف اليمين والانف الشمال. بيساعد في امتصاص الصديد اللي حوالين اللوزتين. كمان بيؤدي الى ارتياح الجهاز التنفسي وبتحسي بالراحه النفسيه جدا، تشعري بالنفس النقي. وكمان بيساعد في تسيير المواد الهضميه للجسم او عدم عسر الهضم او عدم الانتفاخ. يعني في ناس كتير جدا بتشعر بالحموضه مثلا دايما باستمرار من غير ما ياكلوا لحوم او فراخ. الحموضه بالذات لها تاثير فعال جدا في الجسم وبتضايق الانسان وبتعمل زي روائح كريهه، وفي نفس الوقت بتعمل كمان غازات. كل الحاجات دي محتاج لها سوائل سخنه. انصح بزهره البابونج بشربها في حاله عسر الهضم، في حاله الحموضه، في حاله الانتفاخ، بجانب ان كل السوائل اللي انا قلت لكم عليها وكل الاعشاب اللي قلت لكم عليها باستفاضه قبل كده كلها على بعض بلا استثناء بتساعد في تسيير عمليه الهضم، بتساعد في انخفاض درجه الحراره، بتساعد في تسليك المنطقه العلويه انف والاذن والحنجره واللوزتين طبعا كل المواد السخنه ابتداء من الحلبة، ابتداء من الشمر، اليانسون، الكراوية،
الكمون، كمون طبعا بس في حاله المغص، وكمان يعني الشعير، البردقوش واهمهم البردقوش، وزهره البابونج برضو لها تاثير فعال بنفس درجه بالظبط البردقوش، بل بالعكس كمان بتزيد بقى في البردقوش كمان. البردقوش ليه خاصيه بجانب كل الحاجات دي اللي بقولها في زهره البابونج. زهره البابونج خاص بالمعده بالذات. زهره البابونج بتعطي ريحه بتريح المعده وبتخليكي تتخلصي من الانتفاخ، بتتخلصي من الحموضه، بتحسي بارتياح نفسي شديد جدا جدا جدا. ده زهرة البابونج. زهرة البابونج ثمنه مش غالي خالص، ثمنه موجود في كل الأماكن اللي فيها اللي عند العطارين، موجود في صيادلة الأعشاب الطبية، في صيدليات مخصصة للأعشاب الطبية. زهرة البابونج لو مش هتقدري تشربيه كده ممكن تخلطيه مع اليانسون، مع الكراوية، مع الشعير، مع الشمر، مع البردقوش، تعمليهم خليط معلقه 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 وتضربيهم في الخلاط وتعملي مسحوق ناعم وتحطيه على قد انك بتاخدي المكونات كلها على بعض، تشربي فنجان منه الصبح او فنجان منه بالليل. هتقدري تشربي زهره البابونج لوحده عادي، تقدري تخلطي كل الاعشاب مع بعض وتعمليهم مشروب ساخن بيبقى جميل جدا، وده الافضل اللي بيديكي قوه مناعه جامده جدا، بيحصن جهاز المناعه وبيقوي جهاز المناعه، بيعمل وقايه جامده من جميع الفيروسات والميكروبات. زهره البابونج خاصه الاخصيه الاهم فيه وهي ترييح المعده من الحموضه ومن الغازات السامه، من الغازات اللي بتبقى موجوده في الجسم اللي بتؤدي الى دايما الارق الشديد والاكتئاب. الحاجات دي كلها بتساعد، ويعني كمان الاكتئاب بيؤدي للملل وبيؤدي لحاجات كتيره جدا بسبب المعده بالذات. مشاكل المعده علاجها في زهره البابونج. زهره البابونج لو اخدتيها كل يوم صباحا ومساء بترتاحي من المعده. المعده لو ريحتيها بتحسي الجسم كله في راحه نفسيه رهيبه، بترتاحي نفسيا، بترتاحي جسديا، بتعرفي تنامي، ما بتحسيش بقرف. الانسان لما بيكون عنده حموض او عنده انتفاخات بيبقى متضايق جدا جدا وبيضطر ياخد فورات وحاجات كيميائيه من الصيدليه، ما انصحش بيها ابدا. الجأ للاعشاب. اي مواد عندك عشبيه سخنه بتريح المعده اخصها زهره البابونج. اخص بالحموضه والانتفاخ واي غازات في الجسم، زهره البابونج هي اللي هتساعدني للتخلص من هذه الغازات وهتساعدني لراحه الجسم راحه تامه، بجانب اللي انا قلته في اول الفيديو وهو انخفاض درجه الحراره، الوقايه من فيروس، اي فيروس في الجسم سائد، وقايه من فيروس الانفلونزا، وقايه من اللوز، تسليك منطقه الانف والاذن والحنجره، الراحه التامه في التهاب في عن طريق النفس في الانف والاذن والحنجره، بتاخدي النفس براحه، بيعمل عمليه تسليك جامد للشعب الهوائيه، بيؤدي الى ارتياح في الجهاز التنفسي كمان. كل ده لو اخدت زهره البابونج مع بقيه الاعشاب، اما اهمها وهي الحموضه والانتفاخ. ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي بيساعدني ان اقدر اكون فكره كامله عن عشب زهره البابونج. عشب زهره البابونج موجود في كل الصيدليات وثمنه رخيص جدا جدا. الشويه دول كلهم ما يعملوش 10 جنيه او 20 جنيه. انا ما بشتريش الكميه دي كلها، انت عايزه تشتري الكميه دي كلها مفيش مشاكل، ويستحسن تشتريها كميه قليله بكميه قليله، وتبداي تجيبي معاها جميع الاعشاب اللي قلت لكم عليها في الفيديوهات اللي فاتت وفي بدايه الفيديو. الشمر، الشعير، اليانسون، الكراويه، البردقوش، ايه تاني ممكن تحطوا كمان نعناع اخضر معاهم سنه بسيطه عشان تديلك على ريحه زهره البابونج وعلى ريحه البردقوش. ريحه زهره البابونج والبردقوش نفاذه شويه، ممكن الاطفال ما يتقبلوهاش لكن يتقبلوها الكبار. ممكن تحليها بشويه عسل، ممكن تحليها بحبه قرفه كمان بتبقى طعمها فوق الرائع. بتقدري تتخلصي من الريحه اللي هي ممكن الاطفال ممكن يبعدوا عنها، يقول لك لا مش هشربها. ممكن تحط لهم سنه عسل، حبه نعناع، او حبه قرفه لو ما عندكيش عسل. كل الحاجات دي تقدري تعالجيها، بس بترحمي اولادك وبيتك واسرتك من الادويه الكيماويه، من لا قدر الله اخذ مضادات حيويه او من اخذ حقن او من اي حاجه. لا، انت في غنى عن كل الحاجات دي. تقدري تاخدي زهره البابونج بمنتهى الاريحيه وبمنتهى السهوله من غير ما تذهبي لاي دكتور. تقدري تتخلصي من التهاب اللوز اللي بيزاول ولادنا على طول، من السخونه اللي بتفضل في فتره الشتاء بالذات وفي فتره المدارس، من التهاب الجهاز التنفسي والتهاب الشعب الهوائيه والكحه الشديده والكحه الناشفه. كل ده موجود علاجه في الاعشاب الطبيه والنبويه اللي اوصى بها النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كل ده موجود في هذه الاعشاب وخاصهم زهره البابونج.
ده كان الفيديو بتاعي يا حبايبي، يا رب الفيديو بتاعي يعجبكم، وان شاء الله في استفاضه جامده في بقيه الفيديوهات.